فيديو النهارده عن الذكاء الاصطناعي في عالم الموبايلات الحديثة، وازاي ان انت لو معاك موبايل قديم شوية ما فيهوش امكانيات الذكاء الاصطناعي، تعالى هخليك تتعامل مع الموبايل بتاعك اكنك جايب موبايل من اللي نزل من اليومين دول فلاج شيب، وهخليك تعمل كل حاجة تخص الذكاء الاصطناعي. فيلا ندخل الفيديو عشان ما اطولش عليك. تعالى. موبايلات كتير نازله في السوق دلوقتي، سواء من اول الفئه المتوسطه او الفئه المتوسطه العليا او الفلاج شيب، بتتكلم عن الذكاء الاصطناعي وامكانيات الذكاء الاصطناعي الرهيبه. طيب ما تيجي نفصص امكانيات الذكاء الاصطناعي اللي بهره العالم دلوقتي، وتعالى لو انت معاك موبايل قديم شويه تعالى افصص لك الحاجات دي واخليك تتعامل بحوالي نسبه 75% اكنك معاك موبايل من الذكاء الاصطناعي. ممكن يكون الفيديو ده تافه جدا بالنسبه لناس كتير، بس انا واثق انه هيبقى مهم جدا برضه لناس كتير. فتعالى ندردش كده مع بعض. اول حاجه، انت لو هتيجي تتكلم عن امكانيات الذكاء الاصطناعي اللي هي نازله دلوقتي بقالها سنتين واكله عقول الناس، فهتبص تلاقي عندك مثلا خاصيه زي خاصيه الماجيك اريزر. الماجيك اريزر ده يا صديقي ان انت بتكون انت بتصور صوره معينه ومره واحده في ناس وراك فمش عايزهم في الصوره، بتروح معلم على العلامه الخاصه بالذكاء الاصطناعي بتاعت موبايلك، سواء كان ابل او جالاكسي او اي حاجه تخص الاندرويد، بتكون بتدعم خاصيه الماجيك اريزر. طيب انت في ابلكيشن او تطبيق معين تقدر تنزله على الموبايل بتاعك دلوقتي بكل سهوله، تقدر تمسح من خلاله اي حد او اي نويز مضايقاك في الصوره. فدي حاجه من الحاجات ان انت تقدر تعالج بيها الوضع ده لو انت محتاج الذكاء الاصطناعي. يعني انت لو كتبت على جوجل سيرش مثلا او في الاب ستور او جوجل بلاي الخاص بيك ماجيك اريزر، هيطلع لك كذا تطبيق تقدر تختار منه التطبيق اللي يناسبك وتجرب لغايه لما تلاقي التطبيق اللي هيقدر يعمل لك الحاجه دي زي الموبايلات بالظبط اللي فيها ذكاء الاصطناعي. تعال اكلمك عن برنامج من البرامج اللي انا نفسي شخصيا شغال بيها ومعايا موبايلاتي تدعم الذكاء الاصطناعي وتمام التمام. تعال اكلمك عن ابلكيشن مهم جدا لو انت بتستخدم مونتاج او انت بتستخدم ستيكرز عايز تحطها على الواتساب او اي برامج من البرامج بتاعه الشات، او انت بتستعمل زي ما انا قلت لك مونتاج. تعال اكلمك عن ابلكيشن مهم جدا انا ما اقدرش استغنى عنه، الا وهو فوتو روم. الفوتو روم ده بيعمل بالظبط الصور اللي انت بتشوفني انا شغال عليها في الايديتنج قدامك دلوقتي. يعني وانا بكلمك دلوقتي ممكن اطلع لك صوره مثلا زي اللي طلعت لك دي، الصوره دي انا عاملها بيه. صوره مثلا زي اللي طلعت لك دي برضو الصوره دي انا عاملها بيه. حتى الصور اللي انا بستخدمها في الصن نيم بتاع الصور بتاعت الفيديوهات بتاعتي لازم استخدم فيها الابلكيشن اللي ظهر قدامك ده. سهل وبسيط. كل اللي انت بتحتاج تعمله ان انت بتفتح الابلكيشن، بتحط الصوره على اي قالب من القوالب اللي انت عايز صورتك تبقى على القالب ده. فده برضو مهم جدا، وده اصلا ما نزلش في امكانيات الذكاء الاصطناعي حتى الان في الموبايلات الحديثه اللي معانا. فخلي الابلكيشن ده في دماغك لان ده مهم جدا وهيفيدك جدا. طيب بالنسبه للموبايلات مثلا ال 16 برو ماكس والموبايلات السامسونج الاس 25 الترا، انت عندك زرار بتدوس عليه، زرار الكاميرا بتاع ال 16 برو ماكس بيروح مطلع لك الفيجوال انتليجنت او البحث كاميرا بتاعه الايفون اللي هي اصلا حتى الان مش شغاله باللغه العربيه في مصر او في الشرق الاوسط، فبرضه بيضطر يعمل لك سيرش على المواقع الاجنبيه. طيب انت ممكن يا حبيب قلبي لو انت معاك موبايل قديم جدا 4 جيجا رام، انا مش بقول لك هات موبايل عالمي، انت ممكن تستخدم مثلا الجوجل لينس، ودي كنا عملنا عنها حلقه من فتره كبيره جدا. ولو عايز نعمل لك حلقه لوحده عن الجوجل لينس ده انا كنت عامل فيديو عنه جميل جدا. الجوجل لينس دي اي استخدام للكاميرا في السيرش ان انت تلاقي اي محتوى انت عايزه او اي حاجه انت مش عارفها هتقدر تعملها من خلال الجوجل لينس. اصلا ابل مش قادره تتواصل او مش قادره توصل لحاجه اسمها جوجل لينس، برضو في اخطاء، انما الجوجل لينس هي رقم واحد السيرش في العالم هو جوجل. فالابلكيشن ده مهم. انت زعلان يا صديقي ان انت بتدوس على الزرار، مفيش زرار كاميرا تدوس عليه عشان تفتح الجوجل لينس دي؟ سهله. خصص اي زرار من الزراير اللي عندك لو انت معاك اندرويد من الاعدادات، ان انت مثلا لما تدوس 2 فوليوم اب يفتح لك الجوجل لينس، 2 فوليوم داون يفتح لك الجوجل لينس. طب لو انت معاك ايفون عندك خاصيه التاتش باك اللي هو الضرب على الظهر، عندك الضرب على الظهر ده بتقدر تخصصه اللي انت عايزه، 3 خبطات يفتح فلاش، خبطتين ياخد سكرين شوت، خبطتين يعمل لوك. سهله وكل الناس عارفينها. فتقدر ان انت تخلي خبطتين على الظهر او 3 خبطات على الظهر يفتح لك الجوجل لينس. كده انت عالجت الموضوع.
اما بالنسبه لبرامج الشات جي بي تي وبرامج الجيميناي والديب سيك الصيني الوحش العملاق، فدول مش محتاجين ان انت تدوس على زرار ولا اي حاجه عشان تفتحهم، ولا محتاج ان هم يتعمقوا في الموبايل بتاعك، لان انت بكل بساطه بقوا الثلاث تطبيقات شكل بعض. فلو انت خلصت الاسئله على النسخه المجانيه بتاعت الشات جي بي تي، هتقدر تكمل في الجيميناي الخاص بجوجل، هتقدر تكمل في الديب سيك الخاص بالصين. الثلاثه منفذين على بعض، والثلاثه بيدوك نفس الاجابات الدقيقه تقريبا بنسبه 99% شبه بعض. فانت كده برضو يا صديقي مش محتاج ان انت لو معاك ايفون مثلا 12 برو ماكس او 13 برو ماكس تقول انا نفسي ابيعهم واجيب ال 15 برو ماكس وال 16 برو ماكس عشان امكانيات الذكاء الاصطناعي. انا قلت لك كل حاجه بالظبط، حتى تلخيص الايميلات اللي فرحانه بيه ابل اليومين دول، انت تقدر تلخص الايميلات وتقدر تلخص بعض المقالات اللي انت بتذاكرها او عايز تكتبها عن طريق شات جي بي تي. برضو ما هو انت لو ركزت في الموضوع كويس هتلاقي ان ابل عشان تعمل كده هي فعلا بتستخدم الشات جي بي تي عشان خاطر تقدر تلخص لك كل المقالات بتاعتك وكل الصور بتاعتك. كل دي حاجات مهمة جدا عن الذكاء الاصطناعي. ممكن اكون انا فوتت كام حاجة انا فاتتني ان انا اقولها لك، دي كل الحاجات تقريبا اللي قدرت المها لك عن برامج مهمه للذكاء الاصطناعي. فلو انا مسقط حاجه او انت شايف ان في حاجه تخص الذكاء الاصطناعي مهمه انا ما قلتهاش، يا ريت تكتب لي في التعليقات. وفي نفس الوقت ممكن تقول لي طبيعه شغلك في التعليقات، وانا هحاول ان انا اقول لك انت طبيعه شغلك محتاجه ايه يريحك بخصوص الذكاء الاصطناعي. ولو هنعمل فيديوهات بالمواضيع دي تانية بعد كده، ممكن نبقى نعمل فيديوهات للمواضيع اللي تخصك في شغلك وتسهل لك عملك. ايه اللي خلاني ان انا اعمل لكم فيديو زي كده؟ اللي خلاني ان اعمل فيديو زي كده ان ناس كتير كانت بتكلمني ان هي مستاءة جدا ان هي مش عارفة تتعامل مع الموبايلات القديمة شوية، وشايفة ان الموبايل قيمته جميلة جدا ان هو يبيع ويجيب حاجة تقريبا مماثلة ليه في الشكل حتى، وما فيهاش نفس الامكانيات زي الناس اللي معاها ال 12 برو ماكس وال 13 برو ماكس في الايفون، وحتى ال 14 برو ماكس شايف ان هو معاه تليفون قريب جدا من ال 15 وال 16 ومش قادر يستخدم امكانيات الابل انتليجنت اللي انا بقول لك هي ملهاش اي 30 لازمه. فعشان كده انا عملت الفيديو ده. تابعنا يا صديقي لو انت اول مره تشوفني، احنا بنعمل فيديوهات مقارنات بين الموبايلات الايفون والموبايلات الفلاج شيب حول العالم، وبنحاول وبنسعى جدا ان احنا نجيب لك اماكن موثوق منها تقدر تقوم بيها بخدماتك التكنولوجيه، سواء كانت موبايلات او كمبيوتر بي سي او لابتوب او ما شابه ذلك. تابعني على الفيسبوك بيج احمد_تربو، ونجيب عليها عروض هتعجبك الفتره اللي جايه ان شاء الله. اي استفسار بخدمه المبيعات وحركه السوق هتلاقيها على موبايل تربو، تابع الصفحه دي هتفيدك برضو ان شاء الله. حابب تشوف فيديوهاتي منسقه تحت بعضيها بعناوينها هتلاقيها على اليوتيوب تشانل احمد تربو. اتمنى ان انت تشترك في القناه وتفعل زر الجرس عشان يجي لك كل جديد ان شاء الله. استنى رسالك على الانستجرام، اعذرني لو بطول في الرد عليك، ضغط رسائل مش اكتر والله. كان معاك احمد تربو، سلام عليكم.